السيارات والدراجات والطائرات والسفن والقطارات جميعها وسائل تقليدية للنقل وضعت في خدمة الإنسان منذ عقود طويلة واستفاد منها المليارات. لكن مستقبل النقل سيكون عبر هذه الأنبوبة التي تحتوي كبسولة للركاب. كبسولة تفوق الضوء سرعة إذ تصل إلى نحو 1300 كيلومتر في الساعة. وبعد عامين على إطلاق المليونير الأمريكي إيلون ماسك مشروع هايبر لوب، أعلن من فيينا عن مسابقة لتصميم الكبسولة. كما جرى الإعلان أن المسار الاختباري سيبدأ بناؤه في كاليفورنيا عام 2016 بطول 8 كيلومترات. ومشروع هايبر لوب عبارة عن منظومة أنابيب تسير في داخلها كبسولات يجلس فيها المسافرون، وتفوق سرعة الكبسولات سرعة الضوء بفضل الانخفاض الكبير لمقاومة الهواء في الأنابيب بعد تفريغه منها. لنتخيل كبسولة مليئة بالناس وهي تطير في الأنبوب، حيث تم خلق بيئة من الضغط المنخفض مشابهة جدا للطائرة عندما تحلق على علو شاهق. ومن شأن هذا الأمر أن يمنح الكبسولة سرعة قياسية باستخدام القليل من الطاقة. إن مشروع هايبر لوب يعمل بالطاقة الشمسية بالكامل، ولهذا فهو اختراع ثوري ومبتكر. ومن المقرر أن يربط نظام النقل الجديد مدينتي سان فرانسيسكو ولوس أنجلوس، بحيث تستغرق الرحلة بينهما 35 دقيقة فقط. ويتوقع القائمون على وسيلة النقل الأسرع من الصوت أن يكون لها مستقبل في دول ومناطق أخرى مثل أفريقيا ومنطقة الشرق الأوسط.